السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا معكم البسبوسه على الطريقه ديالي، نتمنى تعجبكم ان شاء الله. راه كتجي زوينه وهشيشه ودغيا كتوجد. على بركه الله غادي نبداو ان شاء الله في المقادير. هنايا عندي فانيلا وخماره، عندي 3 البيضات، كاس ديال الليمون العنبه، هنايا عندي الزيت سنيده، سميده رقيقه، دانون، هنا عندي الكوك والملحة. بالنسبة لهاد السنيدة عبرتهم بالكاس ديال دانون، عندي كاس ديال دانون ديال السنيدة، وعندي كاس ديال دانون ديال الزيت، وعندي 2 كيسان ديال السميدة رقيقة عبرتهم بالكاس ديال دانون، وعندي الكوك حتى هو عبرتو بالكاس ديال دانون، عندي فيه كاس. صافي، بسم الله على بركة الله كنبداو الطريقة. كنتمنى تتبعوا على فيديو حتى الاخر باش هكا تشوفوا المراحل اللي داز منها. يعني صدقوني راه كتوجد دغيا وكتجي خفيفه دغيا، يعني ما فيهاش تماره. بغيتي ديري الدراب ديال هذا ديال الضو ديرو، ما بغيتوش ديروا غير الدراب العادي دغيا، ما فيهاش شي تماره. اللي الفران ديجا كنسخنوه باش تسخن مزيان بين ما نوجدوها، حيت هي دغيا كطيب. صافي كنبقى مستمره هكا حتى نحط كاع دوك العناصر ديالي، دوك المقادير. هنايا ضفت دانون، هنايا غادي نزيد راس المعلقه ديال الملحه شويه، وغادي نزيد الزيت. هنايا العبار كيف قلت لكم بالكاس ديال دانون باش عابره كلشي. غادي نزيد الكوك حتى هو كاس ديال دانون باش عابره كاس. هنايا عندي 2 كيسان ديال داك دانون باش عابره ديال السميده رقيقه. هنا غادي نزيد خماره، هنا اللي باغي يزيد 2 خمارات يديرهم، اللي باغي القوام ديالها طلع مزيان. انا كنكتفي بخماره وحده. صافي غادي نحركها مزيان. هنايا بالنسبه للفانيلا والليمون غادي نحتاجهم في السيرو ملي غادي طيب البسبوسه ديالنا باش غنسقيوها. صافي، هنايا جبت المول ديالي اللي دهنت مزيان بالزبده ورشيته بالدقيق. غادي نخوي فيها البسبوسه ديالي، كنحاول نرفعها الفوق باش هكا داك الهواء يدخل باش تنفخ ليه شويه. صافي، هي غادي نديها الفرن اللي ديجا شعلته تسخن مزيان. بالنسبه للعافيه كتجهدوها عليها شويه يستحسن. هنايا غادي نحضر السيرو ديالي، غنحتاج فيه هنايا كاس ديال الليمون، وغادي نحتاج فيه فانيلا، غادي نحتاج فيه 2 معالق ديال السنيده، 2 معالق كبار ديال السنيده. هنايا عندكم بالنسبه للحلاوه على حسابكم، انا كندير فيه 2 معالق.
بغيتيو تكتفيو بوحدة ديرو غير وحدة على حسب الذوق. صافي غادي ندي فوق البوطة نبدا نحرك فيه تقريبا مدة 10 دقائق وغادي نحيدو. صافي هي البسبوسة ديالي بعد ما طابت هكا كتجي زوينة. هي دابا سخونة والسيرو بارد، يعني غادي ما حتى هي سخونة غادي نخوي لها داك السيرو ديالها ديال الليمون اللي صايبت. نحاول نخوي بشوية بشوية باش كاع الأماكن يشربو داك السيرو. هنايا غادي نزوقها بالكوك. نتوما ملي كتبغيو تزوقوها به، انا كنزوقها بالكوك حيت ديجا فيها الكوك من داك، كنفضلها انايا بالكوك كتجي زوينه. كنتمنى ان شاء الله تجربوها، راه دغيا كتوجد وفي نفس الوقت المقادير خفاف اني ما كتكلفش. صافي هي بعد ما بردات غادي نقطعوها باش نوريها لكم كي كتجي. راها كتجي زوينه صدقوني وكتجي هشيشه. شتو كتجي زوينه. كنتمنى ان شاء الله تجربوها، راه ما غتندموش عليها وغتولي معتمدة عندكم. غادي نجربها معكم. هنا غنقطعها بالمعلقة. شتو كي كتجي زوينة. ايوا ما تنساوش ديروا اللايك والاشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.